يحرز هدفين في مرمى النادي الاهلي ويفوز 2-1 على النادي الاهلي، وتاني هزيمه في هذا الموسم بالنسبه للنادي الاهلي. والهدف او الهدفين دول خلى النادي الاهلي عنده او يعني دخل في مرماه 20 هدف. 20 هدف يعني بمعنى ان في كل مباراه هدف تقريبا، يعني احنا بنتكلم يعني في هذا المنطق الحقيقه في كل مباراه. وده واحنا بنتكلم يعني ان الامور في خط دفاع النادي الاهلي فيها شيء ما، ايا كان بقى شكل فني، شكل اداء لاعبين، امور حقيقه خططيه، كل دي امور حقيقه يتحملها الجهاز الفني واللاعبين الحقيقه الاثنين مع بعض يتحملوها. لكن النهارده الحقيقه قدر طلائع الجيش ان هو يعمل مفاجاه كبيره جدا في الدوري الممتاز، وبالتالي يزود الاثاره والمنافسه القويه على المراكز الاولى او المركز الاول اللي بيتنافس عليه الاهلي وبيراميدز والزمالك الحقيقه المتصدر حتى الان، بالرغم من فوز بيراميدز النهارده على البنك الاهلي، لكن ما زال نادي الزمالك متصدر جدول الدوري يعني بفارق الاهداف، ولسه طبعا عنده مباراه يوم الاربع امام امبي، وبالتالي طبعا ماتش هيكون قوي وصعب. الفرقتين الحقيقه عندهم الحافز والاراده في الفوز. امبي عايز يبقى موجود جوه السبعه الكبار ويريح نفسه من بدري، ايضا الزمالك عايز يستمر ويبتعد اكثر واكثر عن النادي الاهلي المنافس المباشر والتقليدي دائما الحقيقه في الدوري الممتاز، وبالتالي ماتش هيكون صعب على نادي الزمالك. هي صدمه وحاله من الذهول الحقيقه عند جمهور النادي الاهلي بسبب الهزيمه دي والاداء الباهت والغير متوقع الحقيقه في اداء النادي الاهلي ونتائجه في الفتره الماضيه، خصوصا ان انت بتبحث عن الحفاظ على لقب الدوري ومشوار طويل موجود الحقيقه. هيبتدي كمان الدور الثاني ب6 لقاءات تعتبر لقاءات كاس، لانك لازم تكسب في كل مباراه عشان المنافسه اللي موجوده الحقيقه القويه ما بين الثلاث فرق. فالحقيقه كانت صدمه غريبه وغير متوقعه من جمهور النادي الاهلي، وده اللي وضح الحقيقه ما بعد انتهاء اللقاء ان كان في تحذير وهتافات من جمهور النادي الاهلي للعيبه ان لا اصحى بقى وفوق. يعني هل الهزيمه دي جرس انذار وكبوه عابره لفريق النادي الاهلي ولا الوضع هيكون عامل ازاي؟ لان كان في احساس كبير من الاداء وبعض الامور اللي ممكن بتحدث في الامور الفنيه في المباريات اللي فاتت بتقول ان ممكن ده يحصل، ممكن يبقى في هزيمه تانية للنادي الاهلي، تعادلات كتير، هزيمتين حتى الان بقول لكم في الدوري، وبالتالي ده اللي حصل من خلال جمهور النادي الاهلي الحقيقه وذهوله وزعله في مباراه اليوم والهزيمه للنادي الاهلي النهارده تعتبر الهزيمه الثانيه. الحقيقه برضو كل التقدير والاحترام، برافو فريق طلائع الجيش. الحقيقه برضو كابتن جمعه مشهور المدير الفني النهارده قدر ان هو يلاعب فريق كبير جدا باسماء وبامكانيات كبيره جدا زي لعيبه النادي الاهلي، برضو مجموعه من اللاعبين الحقيقه المكافحين والمجتهدين في المباراه. مين معانا يا جماعه؟ عشان طبعا كابتن جمعه مشهور المدير الفني لفريق طلائع الجيش، ابارك له النهارده على الفوز والاداء والكفاح الحقيقه في هذا اللقاء. كابتن جمعه ازيك يا كابتن؟ كابتن فاروق عامل ايه يا كابتن؟ اخبار حضرتك ايه؟ اخبارك ايه؟ كله حلو؟ الحمد لله يا حبيبي والله ربنا يخليك. مبروك. وطبعا بمسي على الكباتن معاك في الاستوديو. كابتن مجدي طلبه، كابتن محمود ابو الدهب طبعا بيرحبوا بيك. طبعا